السلام عليكم يا جماعة الخير، معكم عادل من قناة Infinite Game. واليوم رجعنا لكم بلعبة Mortal Shell يا جماعة الخير. اللي ما شاف فيديو السابق يضغط هنا. فخلونا ما نطول بالكلام ونبدأ نموت. طيب يا جماعة الخير، في الفيديو السابق وصلنا في هذا المنطقة وفتحنا البوابة يا اخوان. فاليوم مهمتنا ان نروح نستكشف المنطقة اللي ما بعد البوابة يا اخوان. وباغي ادور على هذا يا اخوان، باغي ادور على هذا ال item. هذا ال item مهم يا اخوان، لان هذا هو الضربة القاضية لسلاح المفضل اللي هو ال hammer and chisel اللي هو المطرقة يا اخوان. فاليوم راح نستكشف المنطقة الجديدة يا اخوان. ف let's go man، ف let's go يا مسمك يا عملاق. انا ما فاضل لك والله اليوم، انا اليوم ما فاضل لك، فانا بشرد عنك okay، لانه انت يا ساتر ايش فيك ليه ما متعشي؟ انا بروح عنك، ما فاضل لك. okay وين اللي اسمه؟ ايه we supposed to go another side man. لازم يا اخوان نروح الاتجاه الاخر اللي هو هذا الاتجاه هنا، فلازم نروح هنا يا اخوان. قبل ما نروح لازم بروح اخذ الفطر، بروح اخذ هذا الفطر اللي موجود هنا، وبعدها راح نباشر الى المنطقة الجديدة يا اخوان. okay هنا شوفوا، هنا كان يا اخوان، كان هنا كان بوابه، يعني كان شيء بوابه كبيرة انزين. ففي الفيديو السابق فتحناها هذه البوابة، والحين نقدر نمر. يعني هنا كان البوابة، كنا ما نقدر نمر في الفيديو السابق، اما في هذا الفيديو كما تشوفوا نقدر نمر يا اخوان. فاللي ما شاف الفيديو السابق يروح يشوف. okay Dim Gate يا اخوان، المنطقة الجديدة اسمها Dim Gate. تعال تعالي يا اخي، كيف ضربتيني؟ والله ما يصير كذا، ما يصير. انا ابلع، انا ابلع يا اخوان. هذا المنطقة ترى منطقة صعبة يا اخوان، من اصعب المناطق. okay كذا سالفتش انتي. انزين يا اخوان، من هذه المنطقة من اصعب المناطق في هذا اللعبة يا اخوان. ف انا ما اعرف ايش اقول لكم، شكلنا بنموت يعني. لا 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 ضرب، لا تضربي يا زبالة، لا تضربي. في item يا اخوان هناك. هذا فطر. لحظة، ما عندي stamina، ما عندي stamina، لحظة. كيف الاجواء تحت؟ عسى يكون مرة جميلة. okay خلونا نروح ناخذ الفطر. كم فطر عنا؟ اوه يعني عندنا 13. هذا الزبالة ترى، هذا يا اخوان، هذا تشوفوا هذا العدو، هذا وايد قوي. اضرب، ابلع ابلع. كيف ضربني وانا صرت له الضربة القاضية يا اخوان، ولكن ما ينفعه. يقول انا ما ينفعني ضربات القاضية، صح انا مصنوع من حديد. تعال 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 يا زبالة، تعال، ما يفيدك، تعال تعال. okay ابلع، نام حبيبي نام. هذا حبيبي عندي سلاح الحين، hammer and chisel اخوي. وين على بالي باغي يقوم يا اخوان. يا الزريبه، اسلح من ما بشله، بكمل طريقي. خلونا يا اخوان عشان نروح صوب اليسار، نشوف اذا كان في شيء هنا. يمكن في شيء مخبينه، ولا يمكن ال item اللي ادوره بيكون في هذا المكان يا اخوان. ما اشوف شيء يا اخوان، ما اشوف شيء ابدا. مكان يابس، المكان يابس، ما في شيء الا بر. يمكن هنا اذا خبيتوا شيء يعني، بس يمكن تخبروني وين يعني، لاني انا ما في بعض قصة ادور please يعني. ما فيش. يمكن هنا، احس هنا هذا في شيء هنا. We no longer remember our name. انزين اذا ما اتذكر اسمك حتى انا ما اتذكر اسمي، فاحنا متعادلين يا واد. okay من الواضح ان هذا الصوب يا اخوان ما في شيء، فخلونا نروح صوب اليمين هناك. ان في شيء هناك يا اخوان، وفي شيء هنا، في فطر. هذا فطر صح؟ ايوه فطر. والله انكم ما بخيلين، ولكن اذا جيتني وانا لا ما فطر هذا يا اخوان. لحظة لحظة يا زبالة، لحظة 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 يا حبيبي، لحظة، انا ما فاضي الحين، انا ما فاضي. اوه موجودة، موجودة انتي موجودة هنا. زين ايش والله، زين ايش موجودة، على اساس ما نعيد من المنطقة القديمة يا اخوان، فهذا شيء ضروري جدا يا اخوان. لا لا يا اخوان اختفوا والله لاني ضغطت X. صح انك زريبة. خلونا نروح نشوف هذا المكان اذا مخبين شيء. كأني اشوف شيء هنا ولا ايش هذا؟ لا قصوا عليه. هنا في شيء شكله فطر، هذا فطر صح؟ ما فطر. Moral token يا اخوان. في هذا الفيديو انا بحاول يعني اعطيكم بس المقتطفات من هذا الحلقة، لان شكلنا بنطول يعني، لاني بقيس ادور واجد، يعني ادور على ال item، بقيس يعني check على هذا المنطقة في كل ناحية يا اخوان. فانا بحاول يعني اقص يعني على اساس ما تملوا وعلى اساس ما يكون الفيديو طويل. Okay فخلونا نكمل الحين. طلع هنا ما في شيء يا اخوان، فاتوقع ما شغالين. نروح هنا، نروح فوق. اتوقع الطريق هنا يا اخوان. تعال one by one, okay, one by one, don't come with your friend. Yes تعال. قلت يا ما انت ليش تجيب؟ انت ما انت اصلا ماشي، انت المفروض ان ريح حبيبي. لا في غيره بعد، واحد ثاني قاس هناك. والله ما فاضك، انا بشرد عنكم. ما يخلص يا اخوان، ما يخلص نقتل هذيلا. هذا ويش فيها، ويش فيها؟ يعورش الحلق، يعورش. وش فيه حلقش؟ ما عندي سمنه. لحظة ياه، شوف الزريبه هذه. لحظة لحظة لحظة، ابلع. ايش رايكم؟ ايش رايكم؟ هذا متى جاي؟ اوف كنت بموت، كنت بموت، مت سنة. ارجع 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 في اسمه، في الدرع. ارجع في هذه اللي عندها سهم، مشكلة هذه يا اخوان. كسرت مردغ انا. صح انك زريبه. خلينا ناخذ فطر. تعال تعال هلكني، تعال تعال هلكني، ترك هلكني هلكني. ايوه هلكني والله. Okay يا اخوان المكان اي وين هذه اللي قاعدة تضرب؟ وينها؟ اذا طحنا هنا نموت يا اخوان. او هي موجودة هنا. اوه كنت بطيح، اوه كنت بطيح معاها، كنت بطيح معاها يا اخوان. هنا في هنا اشوف كأنه في شيء هنا، كأنه في شيء. اخذ المكان يدور راس ترى، ما اعرف وين اروح. لحظات، هنا في شيء؟ لا ما في شيء هنا. هنا الطريق مغلق. انا حقينا من هنا صح؟ كنا كذا. Okay كذا سالفتش انتي. انا جاي، انا جاي الزريبه انتي يا اخوان. لازم ندور، لازم ندور، ما نخلي ولا مكان. اذا ما دورنا ما بنحصل ال item اللي انا اريده. تعالي، وش نقتل هذه؟ لازم نقتل هذه، هذه مزعجة لان عندها سهم. بعدين نقتل هذه. تعالي come on يا اخي، يا اخي سويت هذاك اسمه، سويت pairing يا اخي. Pairing ماشي هو بلوتوث. زين okay. حبيبي ما داني هذا اللي اسمه، من اسم هذه الجنيه. جاي جاي جيت جاي وضربتني بعد. هذه بايخة هذه الجنيه والله بايخة. Okay شيء منطقة جديدة يا اخوان، شيء منطقة جديدة. لا لا لا، انا اسف والله العظيم ما كان قصدي اضربك، كنت باغي اشيل الاغراض بس. كم واحد هنا ما شاء الله. انتم متجلسين هنا، انا بس جاي يعني مسمى جاي اشيل اغراض واروح. ف don't mind me، okay. في شيء هنا اخوان، في شيء حاطين لي شيء هنا. انا بشيل الاغراض وبشرد يا اخوان. okay حصلنا اشياء. لحظات انا بشرد، انا بشرد ما فاضلهم لانهم واقدين. يا حمار انتي. هذا ابو مسمى مطرقة. اوه في شيء هنا، في شيء كنت بطيح انا ما عندي خبر انك المكان. تجلسوا جلسوا هنا، بس جلسوا كاك، ريحوا ريحوا، انا بروح، انا بطلع من هذا المكان لان شكله ما في شيء هنا. Me no see anything، ما اشوف شيء ابدا هنا. في شيء ملفت للانتباه. ميسي مش جنية، تعالي بفهم وش معناته همر. نامي نامي زين. هذه حتى ذي نفس الشيء، هذه تجيب لك حالة نفسية وسهم مالها. okay يا جماعة خلينا نشوف هذا المكان اذا كان في شيء. في واقدين. يا اخي هذه هي وسهامها، ما ينفع كذاك يا اخوان، ما ينفع قسم بالله ما ينفع. تعالي شوف كيف يا اخي، والغم ما تغلط، ها ما تغلط. انا ما مت، انا ميت يا اخوان، انا ميت. باقي health، سو health، سو health. يا اخي ذيك اللي عنده سهام مشاكل والله، اللي عنده سهام مشاكل، لكن انا بدبش موتي. حبيبي ما بتقتلني. يا اخوان والله العظيم بس هلكتينا تراش. بس في شيء هنا اخوان، في شيء حصلنا glimpse، لكن انا الحين ما محتاج glimpse، محتاج يا اخوان هذاك ال item اللي يطور السلاح يا اخوان. ما حصلته لحد الحين، ما حصلته. وهنا في هذا ال teleporter اللي ينقلك من مكان الى اخر. حلو، المكان غير مبشر يا اخوان. خلينا نروح هذا اللي هذا ال teleport نشوف اذا وين بيودينا. لحد الحين ما حصلت يا اخي، ما حصلت هذاك اللي يطور السلاح، بعدني ما حصلت ال item. هذا في lift يا اخوان، في lift. حصلنا glimpse ثاني، very nice. شيء جنية هنا زين. This is wonderful. هذا وين نزلنا؟ وين نزلنا يا elevator؟ Okay يا اخوان، هذا اسمه، هذا مختصر يا اخوان، هذا مختصر. حصلنا على مختصر. والله زين، والله زين، لان لما تموت يرجعوك من عند هذه المشعوذه، يرجعوك عند هذه لما تموت. فالحين عندنا مختصر، فالامور طيبه يا اخوان، فالامور زي العسل يا اخوان. هنا ذاك كان في فطر صح؟ محتاج فطر اذا ممكن. لا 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 انا ماشي فطر. تعالي تعالي، ايوه ما بعطيش فرصه، ما بعطيش فرصه تطلعي اشواكش. Okay هذا المكان يا اخوان، هل نروح هنا قبل؟ لان شيء مكاني هنا يا اخوان، شيء هنا وشيء فوق. هل اول شيء اروح هنا؟ Okay شيء هذاك ابو مطرقه وشيء هذا. لحظات، ابلع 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 ابلع. والله ما اعطيته فرصه، ما اعطيتها فرصه. في chest يا اخوان، شيء صندوق هنا. افتح المندوس يا اخوان. على بالي بحصل هذاك، على بالي بحصل هذاك ال item اللي يطور السلاح يا اخوان، وطلع شيء ثاني. هنا ويش يا اخوان؟ هنا احس كنا هنا اسمه الزعيم. هذا قوي يا اخوان، هذا قوي وسريع والله. ما خليك، ما خليك حبيبي، ما خليك يا اخوان. لو حصلت هذاك ال item اللي يدوره قسم بالله السلاح بيكون مرة فتاك، ولكن لحد الحين ماكو دليل يا اخوان ان هنا الموجود ال item. خلونا نشوف هذا المكان، خلونا نشوف هنا اذا في شيء. خلونا نشوف هذا المكان وخلينا نعبي ال health. يا اخوان المكان زحمة ترى، المكان زحمة. وش خلينا نقتل هذه، لان هذه تضرب المسافات البعيدة، فلازم تتخلصوا على هذه. وشيء ليش هذيلا كلهم موجودين هنا؟ اكيد في شيء، اكيد في شيء مهم يا اخوان، لان بطيح هنا. وش فيه؟ هنا رايحة بس. هنا وش فيه؟ اكيد في شيء يا اخوان. لازم اشيك على هذا المكان. هنا في teleporter وفي ناخذ ننزل من هنا تحت. لازم يا اخي احس انا نزلت يا اخوان، انت ما اقدر اروح فوق يا حبيبي. كيف برجع فوق؟ زين زين عجب، very nice. اوف كنت بموت، كنت بموت يا اخوان. زين وش فيه ترى؟ ما في شيء. وش فيه هنا؟ ما فهمت انا. هذا وين يطلعك؟ انا وين بيطلعك الحين؟ هذا وين رجعني؟ في شيء يا اخوان هنا. اوه شوف ايش حصلت يا اخوان. حصلت هذا اللي اسمه اللي طور السلاح، ولكن انا ما محتاج هذا. حلال سلاح ما محتاج انه، ما محتاج حل هذا السلاح، لان انا خلاص طورت هذا السلاح، يعني طورته فل، فما محتاج شيء ثاني. زين كيف انا يا اخوان، انتوا كيف انا برجع فوق؟ طيب يا جماعة خلينا نشوف هذا المكان. ما رحنا هنا ذيك الساعة، رحنا هذا الصوب، هذا الصوب ما رحنا، فخلونا نروح من هذا. بروح من هنا احسن، بروح من صوب اليمين. ما رحنا هذا المكان، والمكان غير مبشر يا اخوان. لا ما عجبني المكان، ما عجبني ابدا. احس ان انتظرنا شيء هنا. كذا السالفة تضربيني. ابلع والله ما فاضلكم يا اخي، ما فاضلكم. انتوا واقدين. هذا ليش قاعد تحمي؟ ويش انت؟ اضرب. وش اللت؟ انا على بالي شيء مهم، يعني شيء كذا. اريد شيء يعني، اريد مال اسمه، اريد ال item مال سلاحي يا اخي. بعدني ما حصلته. بنروح سيده، بنروح سيده. في شيء قدام يا اخوان، في شيء قدام هنا. المكان انا ما متاكد، احس انه ينتظرنا شيء. ما متاكد من هذا المكان، احس يعني. اوه حصلنا غير يا اخي، حصلنا واحد ثاني اللي مال اسمه اللي طور السلاح يا اخوان. انا لكن ما احتاج هذا الشيء الحين، انا ما احتاج هذا الشيء، احتاج اللي اسمه الايتم الثاني اللي حق الضربة القاضية. وبعدني قاس الدورة ما حصلته. okay هذا المكان يا اخوان I don't know man, I feel there is something not good. احس المكان ينتظرنا شيء كذا، شيء مال مفاجأة. تعالي انت، تعالي انت، لا تموتي انت، لا تتسمقي. تعالي تعالي يا الزبالة انت، تعالي ابلع كذا بس، كذا بس. تلحفي زين، تلحفي زين. بردانة هنا. في شيء يا اخوان؟ ما في شيء. okay وين نروح الحين؟ انا دار راسي. في حد هنا؟ انت وش قاعدة تسوي هنا؟ وش قاعدة تسوي؟ اذا في شيء خبريني يعني. كنت بطيح يا اخوان، كنت بطيح، كنت بطيح. في شيء هنا؟ هنا ترجع. هذا من صوب ثاني، هذا من صوب ثاني يا اخوان. كنت بطيح، كنت بطيح وبموت، وكنت برجع من اول. تخيل كنت برجع عند ذيك المشعوذة. وين اروح؟ هل اروح من هذا الصوب ولا الصوب الثاني؟ خلينا نروح من هنا. Excuse me، هنا في شيء؟ ما تقدر تروح فوق. انا بيجي. Okay لحظات بس، ما في شيء هنا بس كذا. على بالي في شيء مهم. هذيلا منتشحين في كل مكان يا اخوان. استعجلت، راح افاقش. بعدها ما ماتت، كيف ما اعرف. هذا اللي فنان فيه، هذا اللي عنده سهم من قريب تعبانه بطيئه، لكن من بعيد الله اكبر. هنا انا دار راسي، انا قصة اروح صحتي وكذاك. المكان كبير يا اخوان، هذه المنطقه كبيره، حتى ما تعرف وين تروح، بس تركض. ولكن بنروح سيده، بنكمل سيده، بنشوف اذا في شيء. اذا موجود هذا الضخم هنا يعني اكيد في شيء. هذا الضخم ما يخلوك ببلاش يعني. بقتله، هذا بقتله، بحاول اقتله. ابلع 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 واشرد. اوف، اذا لو صابني انا اروح ملح. اوف، كيف ما دافني ذاك؟ تهورت انا. ابلع ابلع، اضرب اضرب. ما عندي، كان ما عندي مسمى ذاك، ما كان عندي stamina، ما كان عندي لياقة. Okay قتلناه. فخلونا نستكشف المكان اذا في حاجة. Okay وصلنا مكان جديد، منطقة جديدة. شوف يا اخوان، اذا ما ركزتوا عادي تطيحوا تحت. هنا في شيء هون، في كتابة. With each sacrament we deepen our doubts. يعني يقول لك الشكوك زادت عندهم الشكوك. Okay فهنا في شيء يا اخوان، في شيء. وش هذا؟ Tar، حصلنا tar. A spider climbs carefully along with blade of grass. ما فيش قصدهم بالعنكبوت. Okay في شيء يا اخوان هنا، في teleporter، في teleporter، في شيء هناك، في شيء. ارجوكم ارجوكم قولوا ان هذا هو اللي ادوره، ارجوكم please يا اخوان. حصلناه واخيرا، حصلناه. فيول مو cancer، cancer هو. واخيرا حصلنا ال item اللي كنت ادوره. طلع وين موجود؟ في اخر العالم خلوه. ولكن المشكله الحين ما نقدر نطور هذا السلاح، لان احنا موجودين في مكان يعني بعيد جدا. ولكن الحمد لله حصلناه يعني واخيرا. يعني كنت ادور هذا، كنت ادوره من اسمه ذاك، من الفيديو السابق يا اخوان، وما حصلته، ولكن اخيرا حصلناه يعني. ف this is very good, this is very nice my friend. Okay خلونا نكمل. المكان ليش كذا مكان يعني فاضي، ما في حد يا اخوان. قسم بالله زعيم قدامنا، راح نواجه زعيم، واعطوك الفطر يعني اكيد راح تواجه زعيم. انا ما مستعد، انا ما مستعد يا اخوان حل الزعيم، انا ما مستعد ابدا بعد. ايه هلا والله، كيف كبرتي كذا انت؟ وش صار ليش؟ ليش صرتي كذا كبيرة؟ صرتي ضخمة. هلا يعني شيء لازم اذا هذه موجودة يعني وش الزعيم قدامك يكون، فهذا دليل قاطع ان الزعيم ينتظرنا هناك يا اخوان. فارجوكم ادعوني بالتوفيق. You'll only delay the ما عندي شيء والله. 30 هذا محتاجينه يا اخي، ضروري هذا الشيء، تعرفه يا اخوان، هذا ضروري. لكن عندي 7 بس glims، يحتاج له 30، ما مشكلة. انا ما مستعد حل الزعيم، ولكن بنحاول نقتله يا اخوان، بنحاول نقتله في هذا الفيديو، بنحاول نقتله في هذا الفيديو. Okay اشرب اشرب. والله العظيم يا اخوان بالحظ سويت اسمه التصلب، لو ما سويت تصلب كنت بتعور. شوف الكلاب قصوا علي. هلا كيف شكل هذا الزعيم؟ يا روكو شرقله بس. هذا جاي بالطبول حبيبي، جاك بالطبول. Okay عنده مسمى، عنده هذا الرمح. شو شفت هذاك الصغير؟ ما ركزت اول شيء، انا بعدين ركزت. شفت الصغير كيف شكله؟ ابلع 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 ابلع. تعال. ضربة كذا السالفة. ابلع ابلع ابلع. تعال. ذاك عنده هذا. شوف الزبالة كذا سالفتك. Okay ابلع ابلع ابلع. ما عندي مسمى، ما عندي. ابلع. لا تخل، والله ما بخليه، بضغط عليه يا اخوان. اوه ضربة قاضي عنده، ولكن ما بخليه. اوه قتلته يا اخوان، قتلته، قتلت اخوه الصغير. قتلت اخوه الصغير يا اخوان، اخوه الصغير مات. واو شكله بيعصب الحين، شكله بيعصب. ايوه بيعصب يا اخوان. انا بروح ملح، انا بروح ملح. عصب عصب. انا ما كنت قصدي اقتله، وش اسوي؟ Okay طاح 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 يا اخوان، طاح، كان طايح. مشكلة ما كان عندي مسمى. يلا اخ يا اخوان ضربني. ضربني. ارجع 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 ارجع. ليش استخدمت هذاك؟ ابلع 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 ابلع. ايوه ايوه اضرب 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 اضرب. ابلع ابلع. لا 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 اشرب اشرب اشرب. Health health يا اخوان، health. ابلع. والله ما ودرك. هل بموت؟ بموت يا اخوان. انا ميت، انا ميت يا اخوان، انا ميت خلاص. ما اعرف اذا بقدر اقتله يا اخوان. بتقرب بتقرب الضربة. ايوه بسوي لك كذا. اوف تعال تعال، خليني اعبيه خليني اعبيه خليني اعبيه. والله ما اخليك. ما اقدر اسوي ذاك يا اخي، ما كنت اقدر اسوي مسمى. ما عندي مسمى. عندي هذا يطلعك من الاسمه، يطلعك من الدرع على اساس يرجع لك الهيلث، ولكن المشكله ما كذا. يا اريد اسمه، اريد اسوي شيء، لكن ما بيخليني، ما بيخليني الزباله هذا. لحظات يا اخوان لحظات، انا مركز انا مركز، لكن المشكله ما يبي يخليني، لازم اشرد عنه، بحاول اشرد عنه. لحظات يا حبيبي لحظات، لا تجيني. ما اقدر، ما تقدر تسويه، المفروض تسويه من البدايه. تورطت انا. بقرب بقرب. خربانه خربانه يا اخوان، خربانه خربانه. ما بقى الا شيء يا اخوان، ما بقى الا شيء. اتوقع نقدر نقتله، ما بقى له شيء. اضرب، خليه يضرب، ابلع يا زبالة يا زبالة. يلا ما بقى له شيء يا اخوان، ما بقى له شيء. بقدر اقتله، بقدر اقتله يا اخو، بقدر. ابلع ابلع، خلاص ميت هذا، خلاص ميت ميت، خلاص ميت. ابلع. هني يكون عنده phase الثالثة. ما اعرف يا اخي، احس انا شاك شاك انه عنده phase. لا شكله مات، شكله مات، ايه شكله مات يا اخوان. من اول محاولة يا اخوان قتلنا اسمه زعيم، من اول محاولة. شفت الفرق؟ شفت الفرق لما يكون عندكم سلاح ممتاز؟ هنا الفرق. لما كنا نضارب مع ذيك الاسمه، هذيك الزعيمة، كان سلاحنا بطيء، اما هذا السلاح سريع. هنا الفرق يا اخوان. تعال تعال، جيب الجلند، جيب الجلند. هذا الجلند يا اخوان لازم شله نودي له ذاك البومه، باغي هذا الجلند، فلازم الحين نودي له اياه. شو حصلنا الجلند، فالحين لازم نرجع له اياه يا اخوان، يعني نعطيه ذاك اسمه البومه يا اخوان. فاتوقع الامور طيبة يا اخوان لحد الحين، يعني امورنا زي العسل. خلونا نسيف، احسن نسيف، لان هذا اللاعب اذا ما سيفت عادي تتضارب مع الزعيم مرة ثانية. واحدة من الحظ قتلنا. حبيبي قتلناه قتلناه يا مشعوذ، نحن قتلناه من اول محاولة، من اول محاولة. والله بسوي ال sip slowly. Okay. زين. Okay. Okay يا جماعة الخير، والله ما توقعت اني راح اقتل هذا الزعيم من اول محاولة يا جماعة، ما توقعت ابدا. انا توقعت اقل شيء 4 الى 5 محاولات، هذا اللي كنت متوقع انه انا، ولكن قتلناه من اول محاولة، فهذا شيء جميل. فراح انهي الفيديو في هذا المكان يا اخوان. اضغطوا like و share والاشتراك، واكتبوا لي في التعليقات اذا كنتوا مستمتعين في هذا اللعب يا اخوان. كان معكم عادل من قناتين في Gaming، ملتقانا في الفيديو القادم. سلام.